السلام عليكم ورحمة الله. كيف الأحوال؟ إن شاء الله طيبين. أنت متعب، منهك، معطل، لا تقوى على فعل أي شيء، تريد التغيير، التحول، تريد أن تبدأ حياة جديدة، لكن تشعر بأن أثقالا تكبل يديك، وتشعر بأنك غير قادر على الفعل وغير قادر على الحركة. وفي ناس لديهم الصحة والمال وجسد قوي، لكن لا يستطيعون القيام بالخطوة الأولى، وهذا يسمى التعطيل. والتعطيل يعني عدم قدرة الإنسان على الفعل، والطاقة الحيوية في الإنسان تذوي شيئا فشيئا رغم كيانه موجود. والتعطيل مستويات في الإنسان، يعني لو بدي أقول لك كيف بدك تفك التعطيل عندك، في عندك تعطيل جسدي. المعطل جسديا دائما منهك، متعب، غير نشيط، قليل الحركة، مضطرب النوم، في عنده إرهاق مزمن، حتى نفسه مش طبيعي، نظراته غير نشيط، يعني مكبل. وأحيانا الروح معطلة تكون، تسيطر عليها الظلال والعقد النفسية، وهذا تعطيل قوي بيأثر على الإنسان وبمنعه من أنه يتمتع بحياته. وفي التعطيل الاقتصادي، لما تعاني من الفقر، من سوء في إدارة الموارد، تكون استهلاكي، إدارة الوقت عندك غير منظمة، اقتصاديا وضعك سيء، ممكن يكون عندك فقر أو هشاشة أو وجود بعض المال لكن لا تعرف من أين تبدأ. وممكن يكون عندك أيضا تعطيل ذهني وفكري، لأنك أنت تعيش في البرمجة العائلية، تعيش في نماذج قديمة بيسموها الباراديجم، نماذج أنت تبرمجت عليها، وهذه بتعطل حياتك، مثلا إنه المال قذارة، الأغنياء سيئين، الحياة صعبة، الحياة كلها مخاطر، لا يوجد مستقبل. هذه برمجيات منورثها ومنحملها ومننقلها لأولادنا كمان. وفي أيضا تعطيل اجتماعي، يعني علاقاتك سيئة، غير قادر على إنجاز علاقات صحية، غير قادر على الوصول للموارد، للناس المؤثرين، معطل اجتماعيا، كل علاقاتك بتفشل، سواء في الأسرة وضعك سيء، في المجتمع وضعك، بتعيش في بيئات دائما تعطلك في العمل، في الأسرة، بالمجتمع. وفي من المعطلات التي يعني تؤثر على الإنسان وتعيق مسارات حياته الخوف. الخوف من المستقبل، الخوف من النجاح، الخوف من الفشل، الخوف دائما مسيطر عليك. أنا إذا أنت كنت بهذا الشكل أو تعاني من بعض التعطيلات في هذه الأمور، سواء في العلاقات، في المال، في الجسد، في الروح، في كله، بقدر أعطيك برنامج كامل، لكن أنا أعلم أنك لن تلتزم به لأنك غير قادر على الفعل. وكثير إحنا نسمع فيديوهات، نشوف، نحضر كورسات، عند التطبيق ما بنقدر نستمر، ما بنكمل، في شيء بقيدنا، في سلاسل، في حبال تربط يدينا وأقدامنا تمنعنا من الحركة. ولكن بدي أختصر عليك الطريق. أهم عتبة تبدأ فيها وممكن تنجح إذا صبرت شوي عليه، ممارسة واحدة وسهلة،
وعادية، لكن مارسها بوعي خلال مدة زمنية معينة، راح تستعيد السيطرة على جسدك. قبل أن تبدأ بعلاج العقد النفسية، الحالة النفسية عندك والحالة الروحية والذهنية وكله، يجب أن تستعيد السيطرة على جسدك. يجب أن تنشط الحواس، يجب أن تنمي الحضور في هذا الجسد. الجسد هو الأول والآخر، هو جسر العبور نحو الحياة ونحو العالم. إذا كان الجسد معطوب مرهق لن يكون لك مستقبل. إذا كان الجسد منتبه يقظ صحيح فالأمور سهلة، ستأتيك الإبداعات، ستدخل على المستويات بكل نشاط. بيسألني طيب أنت شوقتنا، شو هي الممارسة اللي بننطلق منها وليش هاي الممارسة بالذات؟ أنا من تجربة خاصة مريت فيها قبل سنوات، وكنت في قمة التعطيل المادي والمعنوي والروحي والنفسي، ووصلت لمرحلة صعبة جدا في الحياة، وكنت لا أعرف ماذا أفعل، لكن كان لدي معلومات مسبقة عن الجسد، لأني كنت أهتم في دراسة الجسد وفلسفة الجسد، وأعرف كنت إنه إدراك الحياة والعالم والنجاح لا يتم إلا عن طريق الجسد. الجسد عقل متجسد يسموه هيك، أو متجسد. يعني أنت وماشي بالظلام لا ترى، ما في عندك حواس، يعني لا ترى الأشياء، لكن جسدك يشعر حتى لو شيء اقترب منك. لكن إحنا بحكم حياتنا القائمة على الرتابة والتعود نغيب عن هذا الجسد، نصبح نعيش في العقل وليس في الجسد. فمريت في ظروف صعبة والله بحكي لكم، وفكرت شو بدي أسوي، من أين أبدأ؟ وأنا الخطط والبرامج وأنا صغير بحطها، قسم منها كبير بيفشل وقسم بنفذ جزء. فبدأت قلت خليني أتحرك، أنطلق. إلى أين؟ بلا هدف. بدأت بالتسكع في الشوارع، والتسكع بالمعنى الفلسفي والعلمي، وأنا أعرف ماذا يعني التسكع وأهميته للجسد ولانعتاق هذا الجسد. بجوز تضحكوا علي. فبدأت أعود إلى الأماكن القديمة، إلى أماكن الطفولة، إلى الأماكن التي تحل فيها البركة في المدينة القديمة. بعض الأماكن فيها طاقات، كنت أجلس على الرصيف، أجلس على الأرض نصف ساعة ساعة، يمر الناس، أراقب، لا أتحدث في شيء، فقط انعتاق للجسد. أروح على أماكن أول مرة بجيلها. الأماكن لما تدخل أماكن ما زرتها الدماغ ينتعش، لأنه أنت بتحطه في إيش؟ في تجارب جديدة. وبقيت فترة شهرين ثلاث وأنا شبه يومي، ليس بشكل يومي، يعني كل يوم يومين أنزل وأتجول في الشوارع القديمة، وأتجنب الازدحامات والبنايات والسيارات، لا، أروح للأماكن الشعبية وأنعتق وأجلس على الأرصفة وعلى العتبات القديمة فقط بدون أي شيء، وبخلي هيك أسارح. ولكن بعد فترة قلت خليني أمشي خارج المدينة، خارج العمران يعني. وبدأت بالمشي في الصحراء بشكل شبه يومي، يعني مش يوميا لكن يوم بعد يوم أو كل يوم أحيانا لساعة ساعة ونصف. وأتأمل في الأشياء إلى أن بدأت أشعر بمشاعر غريبة جسديا.
بدأت أشعر بأن جسدي بدأ يلتقط الإشارات، بدأت أشعر بحواسي بشكل مختلف عن السابق، حاسة السمع، حاسة البصر، الجلوس، النوم على التراب، الاستماع لصوت الأرض. لما كنت أطلع ولا زلت بمارسها، أمشي مسافة في الخلاء في البرية، أنام وأنظر إلى القبة الزرقاء فقط لمدة ربع ساعة 3 ساعة، لا أنظر لا يمين ولا شمال، ولا ترى إلا زرقة السماء وكأنك في البحر. ثم أضع إذني على هذه الأرض وأستمع إلى صوت الأرض ونبض الأرض. وبدأت بعدها لما بدأ الجسد يلتقط الأشياء والإشارات، فقلت بيني وبين نفسي سأستمر في هذه الممارسة إلى أن يأتيني الفتح. وعندما أعود كنت أجلس ساكنا، وممارستي ليست عفوية، أكون صادق معكم. كنت عندي في أدبيات الجسد كثيرا، يعني خصوصا لنيتشه، يعني وأهمية التجوال والتسكع والأشياء هذه، يعني كان عندي خلفية معرفية، بس اشتغلت بطريقتي الخاصة، من التماس مع الأرض، من المشي حافيا، من الجلوس، من النوم على التراب، من التماس مع النبات ومع الأشجار، من شم الحجارة، شم الأتربة، كلها، حتى بدأت الحواس تعود إلى نشاطها، مع التقليل من الهواتف والأشياء والشاشات وكله، إلى أن استعدت السيطرة على الجسد والحمد لله. وشعرت بالتغير الكبير، سواء في النوم، في المزاج، في رؤية الواقع ورؤية الحياة. وجدت أن الحياة جميلة جدا. عندما نزعت النظارات السوداء ولبست النظارات الحقيقية، فرأيت العالم كما هو جميلا بكل تناقضاته. حتى الأشياء اللي كنا نعتقد إنها بشعة كنت أراها جميلة جدا، من حجر ملقى، من شجر يابس، من حتى النفايات اللي في النباتات والأشياء كنت أراها بعين أخرى. وأدركت قول ابن عربي وقتها عن قشرة الوجود أو هكذا، إنه إحنا منعيش في الظاهر، لكن إذا دققنا أكثر وجسدنا اعتنينا في جسدنا سنرى الأشياء بمنظور آخر، سنرى النسخة الأصلية لكل شيء. هل هي النسخة اللي حكى عنها أفلاطون؟ لا أعلم. الآن أنت لماذا نبدأ من الجسد؟ نحن الإنسان المعطل، ليست القضية في المشي إنه رياضة وحرق سعرات حرارية وكذا وحط البودكاست واسمع واستثمر وقتك، ليست هكذا. العودة إلى الجسد، الإمساك بزمام الأمور، السيادة على الجسد، أيضا تنمية الحضور. يعني في الثقافة اليابانية القديمة لو تخليت عن كل الممارسات لكن اتمسك بالحضور، والحضور أعني أن تعيش الأشياء بشكل يومي كما هي. يعني اليابانيين عندهم من تمارين جميلة في تنمية الحضور وتنمية الحس الجسدي وإيقاظ الحواس. خليني أعطيكم مثال قبل ما آجي للممارسة اللي بدي أحكي لكم عنها. عندهم فن الشاي. الشاي يصنع بطريقة هادئة وبطيئة وبتفاصيل التفاصيل. ذكرتوني في الشاي، بس هاي قهوة.
عندهم تقنية المشي البطيء. المشي البطيء أنا بمارسها إلى اليوم. أن تمشي بأقل من سرعتك 5 أضعاف أو 4 أضعاف. أنت بتمشي عادي، بس أنت تمشي ولا تحس بأقدامك ولا بحركة يديك، دائما مشغول، لأنك تعيش في الرأس ولا تعيش في الجسد. جرب أن تمشي ببطء شديد لمدة يعني مسافة 300 متر أو 200 متر. أنا ما بدي أحكي لك عن السعرات الحرارية والنشاط وكله، لا، عن الإحساس بالجسد. راح تكتشف إنه الأقدام وقدمك فيها عشرات النقاط اللي بتلامس الأرض وبتحس فيها، أنت بتحس في نبضها. هذا أصلا أهم نوع من أنواع التأمل، اللي هو الحضور في الشيء. يعني أن تمشي فقط، أن تطبخ فقط، أن تعد الشاي فقط. لما أقول فقط يعني بدون تفكير في أي أشياء أخرى. امشي ببطء شديد، فكر في أقدامك وهي تلامس الأرض. ركز شوي شوي، راح تشعر في نبضات ووخزات في أقدامك لملامسة. تخيل أنك لأول مرة تنزل على الكوكب وتلامس الأرض. وهذه كنت أطبقها حتى لما أطلع في مكان فارغ، يعني الصحراء، أعتقد أنني نزلت الآن على هذا الكوكب. هذا الكوكب ليس فيه بشر، فأتحسس الأشياء. حتى الحجر تعود على مسك الحجارة والأشياء والفواكه. نحن في حياتنا اليومية نستعمل الأشياء ولا نحسها. امسك الحجر، تمعن في خشونته، في رطوبته، في حرارته، في وزنه، في شكله، تمعن بحاسة اللمس. غمض عيونك إذا تذوقت الفاكهة واستمتع في المذاق بدون أن ترى شيء. قوي عندك الحواس. فهذا المشي البطيء من أهم التقنيات اللي بيمارسوها اليابانيين، وأنا مارستها، وهي ترفع من مستوى الحس الجسدي، يعني الوعي بالجسد. أنت منفصل عن نفسك وعن جسدك وعن الواقع، عن الواقع وعن الحياة. أنت تعيش حالة انفصال. نحن نريد أن نعيد إدماجك في هذا الوجود حتى يكون كل واحد. وتخيل هذا الشيء، أنت في الحقيقة في لحظة ستجد أنت والكرسي والعصا والأشجار وكل الكون عبارة عن كتلة واحدة. لهيك الإنسان بيعيش في وهم الانفصال، فبيجيله الخوف وبيجيله كذا. ومن ممارساتهم أيضا الممارسات اليابانية والروحية أيضا، اللي هي تدريب السمع على التقاط الأصوات البعيدة، يسموه الاستماع الطبقي. يعني غمض عيونك، جالس أنت على رصيف في مدينة في شقة في أصوات سيارات وإزعاج، غمض عيونك لمدة ربع ساعة، ركز في أبعد صوت، ركز في أبعد صوت، بعدين في اللي أقرب شوي، بعدين ركز في الأصوات اللي حولك. راح تكتشف أشياء جديدة. ركز في الأشياء البسيطة، في ورقة الشجر تمعن فيها لمدة 3 دقائق 4 دقائق 10 دقائق، ستجد فيها أشكال غريبة لأول مرة كأنك تراها. ركز في التفاصيل الصغيرة بدقة ولمدة دقائق، يعني مش لمحة هيك. في كل شيء صغير ركز في الظلال، حركة الظلال. لا تنظر إلى الشجرة الآن، انظر إلى تموجات الظلال في حياتك، في غرفتك، في كذا. ركز فقط في الظلال وإذا كانت تتحرك. جرب هذا الشيء. من ممارساتهم الجلوس
أمام صخرة أو نهر أو جبل بدون تأمل، فقط لمدة ساعة، اجلس بدون شيء. هو الهدف منه أنه تقليل المدخلات على الدماغ، يعني خلي الشغل للجسد، هو كل هذا بنسميه إعادة تشغيل الجسد. أنت غائب منفصل عن نفسك عن جسدك يعني. وإحنا بدنا في البداية نصلح الجسد، بعدين ننتقل لتحرير المعاناة الداخلية وتحرير العواطف والانسدادات، وبعدين المال والوفرة وكله. بس بجسد معطوب لا يمكن جسدك معطوب مرهق أن تحب شخص آخر، أن تمارس الحب كما هو، أن تجذب المال. معروفة يعني، أنت جسدك معطوب، لن تجذبي إلا الفقير التعيس. أنت جسدك معطوب، لن تجذب إلا المرأة الباردة. من الآخر لا تجذب إلا المرض. هذا هو الوعاء. الكتلة العصبية هذه كلها شيء واحد. فتجلس صامتا. طبعا التأمل فيما بعد يأتي، والتنفس، كله هذا أنا بحكي للإنسان المنتهي يعني المعطوب تماما. بدي أعطيه الممارسة، لسه أنا ما دخلت، طولت عليكم، بس حلو نتعرف على الثقافة اليابانية. التأمل في الأشياء، في الطبيعة، النظر بطريقة فوقية. كيف يعني؟ إحنا لما نمشي بننظر أمام أقدامنا، وهذه طريقة في المشي ترى على فكرة، أن تنظر بين أقدامك حتى ما يكون في مشتتات. هذه إحدى الطرق. لكن في طريقة أن تنظر إلى الأعلى لما تمشي بشكل مستقيم، إنك تنظر لقمم الجبال، للعمارات العالية، السطوح يعني، للأشجار، قمم الأشجار. دائما حاول تخلي الحواس يشوفوا أشياء ما تعودوا عليها. وممارسات كثيرة تسعى لإيقاظ الحس. طبعا عندهم نظافة التنظيفات اليومية والطبخ اليومي وصناعة الخبز. وأنا شخصيا يعني أصنع الخبز بنفسي في البيت، لأنه الخبز هذه من الممارسات يعني على هامش السيرة. لأنه الخبز ممكن أعطي حلقة عنه، ممكن تشتري كل شيء من برا باستثناء الخبز. يجب أن تمارس طقس العجن والخبز. هذا الطقس روحي بامتياز، وبعلمك الدروس، وفي كل المعابد والكنائس والأديرة عبر التاريخ والمعابد الهندي كله الخبز يصنع يدويا، ممنوع أنه نشتري. لأنه بعلمك الصبر، الانتظار، بعلمك فلسفة الحياة. تنتظر أنت العجين لما يختمر، لما تعجن بتمارس التماس، بتحس في الجسد تشكيل هذا. بعدين كل شيء بقدر. قد يحترق الخبز تجارب دقيقة جدا رغم مكوناته بسيطة وطريقته بسيطة، لكن لا يستطيع أي شخص أن يتقنه بسهولة يعني. ما هذه حتى ما نطيل، احنا أعطينا مقدمة طويلة حتى لا نطيل الحديث. ما هي الممارسة؟ خلصنا يا أستاذ. بعد تفكير طويل وأشياء مارستها بنفسي، يجب أن تمارس. لو كنت معطلا روحيا عاطفيا جسديا كل شيء فيك، يجب أن تمارس المشي الواعي لمدة ساعة يوميا. وهسه بحكي تفاصيل هذا المشي. وليش؟ في نوعين من المشي. المشي الليلي بلا هدف، هذا مهم يوقظ الحواس. والمشي النهاري في الصباح الباكر، خصوصا احنا جو حار، أو في المساء، مو مشكلة، بدون سماعات، بدون هاتف، بدون أي شيء. نحن نمشي الآن ليس لنحرق سعرات ولا لرياضة ولا لغيره.
نمشي بهدف الإحساس بالجسد. عندما تمشي، حتى لو مشيت مشي سريع ولو مشيت شوي بطيء مو غلط، بس بدك تمشي ساعة أقل، يجب أن تركز على أقدامك. وهذه الطريقة من أشهر الطرق في التأمل اللي بيعتبروها أن تعيش في الحضور، ومش أي واحد بيقدر يطبقها، اللي هو إنك تحس في كل شيء وركز على الأقدام، على تلامس أقدامك على الأرض. ولو مشيت حافيا مسافة بسيطة، إذا كانت التربة مناسبة، شاطئ بحر، مش كثير، 100 متر 200 متر، لأنه ساعة لابد أن تمشي عدة كيلومترات. وأيضا أن تركز على الهواء، النفس لا تتدخل في الأنفاس ولا تضبطها، خليها، ركز على حركة الأيدي والأقدام، التلامس، على الأصوات، حركة الأشجار، على تلامس الهواء للجلد فقط. عندما تعود إلى المنزل مباشرة استحم. ممكن تستخدم الملح في الأسبوع مرة، 3 ملاعق ملح تخلطهم، ملح الهيمالايا مثلا، تفرك فيهم الجسد قبل الاستحمام. يعني أول شيء في الملح لمدة دقيقة دقيقتين. كثرة الملح يعني ضار، يعني هي مرة في الأسبوع في الشهر فقط لطرد الطاقة السلبية. بعدين تغتسل بالماء العادي وماء الورد والصابون وغيره، لكن يجب أن تبقى تحت الماء أطول فترة ممكنة، وأن لا تفكر في أي شيء سوى في ملامسة الماء لجسدك حتى يستيقظ الجسد. خلصت، هي صار عندك ساعة مشي ونصف ساعة استحمام وتهيئة أو أمور زي هيك، يجب أن تجلس ساكنا مدة ربع ساعة أو ثلث ساعة على الأقل، فقط جلوس على الأرض بدون تأملات وتنفسات. لكن للي ماشي في التنفس والتأمل بقدر إيش؟ أنا بحكي عن المبتدئ اللي ما مارس شيء. لابد من السكون بعد الحركة، هذه مهمة حتى للمتأملين والذاكرين. إذا دخلت في ذكر، أنت مثلا ذكرت 1000 مرة لا إله إلا الله، أو يا الله، يا أي من أسماء الله الحسنى، أو أي عبارة أو أي دعاء، انتهيت من التنفس مثلا والتأمل، يجب أن تبقى ساكنا مدة دقيقتين، 3 دقائق 4 دقائق بدون حركة تماما. هاي بتحل عليك الطاقة. وحكى عنها الغزالي، أبو حامد الغزالي، إنه بعد الذكر يجب أن تجلس مثل الهرة التي تراقب الفأر قبل أن تنقض عليه، سكون تام، ما بيصير تتحرك بسرعة لما تخلص التأمل وكذا أو الجلوس هيك. ولذلك بعد العودة من المشي ساعة استحمام، لبس خفيف، جلوس. إذا جلست ربع ساعة نصف ساعة شيء جيد، بدون أن تتعب دماغك في تأملات ولا تنفسات ولا غيره. صار عندك الآن 2 ساعة من الحضور الجسدي المركز. مسألة الجسد مسألة معقدة وفي ثقافتنا غائبة تماما. النجاح يبدأ من الجسد، التغيير يبدأ من الجسد. الآن كم المدة اللي أستمر عليها في المشي؟ المشي طبعا المشي قلنا لا بودكاست ولا كذا، أنا لا أريد أن أستثمر في أي شيء، خلي السعرات الحرارية وخلي تلقائي أنا راح تتحسن صحتي. هي الممارسة تحتاج إلى 40 يوم، لكن طبيا وعلميا الذي قرأته أنا إنه 3 أسابيع كافية لكي يتكيف الجسد مع أي وضع جديد. يعني خليها 21 يوم، اعتبرها البداية. والدراسات أثبتت أن أي نمط
وأي عادة بدك تكتسبها أو تتخلص منها تحتاج إلى 66 يوم. هذه دراسات حديثة أنا مطلع عليها. نحن لا نريد أن نقول لك 40 يوم و60 يوم لأنه رح تنفر أنت. أقول لك مارس المشي لمدة ساعة بوعي وحضور، بدون مشتتات، بدون هواتف، بدون أي شيء، لمدة 21 يوم متواصلة. أنت الآن تطلب مني النتيجة. يا صديقي، أنا لا أعدك بعد 21 يوم أن تصبح إنسانا جديدا 100%، لا، أنا أمهد لك الطريق. اسأل نفسك هذه الأسئلة: هل تحسن نومك؟ هل انخفض عندك التوتر؟ هل ازداد الصفاء الذهني؟ هل خفت مسألة الإدمانات على الهاتف؟ هل تحسن مزاجك؟ خلال الممارسة هذه ستجد فيه تحسن كبير، وابتداء من النوم. هذه هي البداية. انت فقط مهدت، بدك تكمل المسير بعد 21 يوم. أنا استمريت فترة في المشي، كون صادق معكم، ليس لأشهر وليس لأسابيع، أكثر ربما لشهرين ل3 أشهر من المشي المتواصل، وكنت دائما أنظر إلى الأفق وبلا هدف. الهدف في القلب لكن لا أنتظر النتيجة، إلى أن وصلت إلى تخوم الوعي الحقيقي. في معلومات أول، في قراءات أول، في كثير، لكن ليس هذا المطلوب. المعلومات موجودة في الدماغ. أنت عندما تمشي وتسمع بودكاست في الأيام العادية جميل، لكن في هذا الطقس اللي بحكي عنه والممارسة، لأنه إذا بتسمع بودكاست العقل يعيش في الصوت والجسد أنت منفصل عنه. أنا لا أريدك أن تنفصل عن الجسد. ستجد الحياة الحقيقية مختلفة عن الحياة الحالية اللي عايشها أنت غائب عن الحضور، شيء بسموه الحضور، أن تكون في الآن وهنا عايش. لما تأكل تستمتع فقط، ما تفكر في أشياء خارجية. لما تشرب القهوة أو فنجان الشاي تستمتع بكل تفاصيله. هذه ممارسات يومية. أنا لا أريد أن تكون متخم الآن تتأمل في الأشجار، لا، أقول لك مارس ساعة يوميا واتبعها بساعة للاستحمام والجلوس صامتا وساكنا فقط. أجرب. هذه بداية الشعلة. السيارة معطلة تحتاج إلى تشحيم، الفرامل كله احنا مسميه مكربج، في لغتنا لما السيارة ما تقدر ستيرنج تلف، تكون مفصولة عنها الكهرباء، تدفشها ما بتتحرك السيارة، وأنت جسدك معطل، مشلول، غير قادر على الفعل. التنمية البشرية بفكر الأمور الإرادة، صمم. مش هيك الأمور في إرادة وفي كذا، بس لا أستطيع الحراك، أنا مشلول تماما. كيف أبدأ؟ قلت لكم بهذه الممارسة. وبعد فترة لما تأتي أكلها، ورح تأتي أكلها، لأنه إذا بدأ الجسد، بدأت أنت بالتواصل مع جسدك بشكل حقيقي والتعرف إله، وبدأت بتنشيط الحواس، السمع، الذوق، كله، تبدأ باستشعار الحياة والواقع بمنطق مختلف، تبدأ ترى الألوان على حقيقتها. ولذلك أنا كررت عدة مرات في فيديوهات المقولة المشهورة للمتنور، بعد أن أتته الاستنارة قال كنا نرى الجبال، أن ترى الجبال جبالا والأنهار أنهارا. قبل ذلك لم تكن ترى الجبال جبالا، لأنه عندما كنت تنظر إلى الجبل أو الزهرة أو أي شيء في الطبيعة، كنت ترى وتحلل وتصدر عليه أحكام. هذا الجبل
لو إلي بيت فوق هذا الجبل، لو إني أستخرج من هذا الجبل معادن، الصخور لو بتظلك تفكر بهاي الطريقة. الزهرة بتفكر كيف تقطفها وكيف تشم ريحتها وكيف تحولها لعطور. لا تنظر إلها نظرة فيس تو فيس بدون أحكام. إذا نظرت إلها بدون أحكام أنت لا تغلق التجربة، تصبح الزهرة تتفتح أمامك على مدار الوقت وتتغير. هذا هو. احنا الحواس جزء منا، والجسد هو الوعاء الذي يحتوي كل شيء. من خلال هذه الممارسة اللي حكيت عنها وأنا طبقتها شخصيا وأحدثت معي الفارق الكبير بفضل الله. بعدين بنيت عليها. يعني أنت لما تبلش تصحصح شوي وتبلش تحس بنفسك وتبدأ عندك الطاقة، تنشحن الطاقة الحيوية تتحرك في هذا الجسد، يبدأ الشعور، الرغبة في الإنجاز، في الإبداع، في البدايات الجميلة. تبدأ تعالج الطبقات التعطيل الأخرى اللي هو التعطيل الروحي، اللي هو أنت تهرب إلى الروحانية. أوكي، الروحانية اللي في عصا سحرية تريد أن تغيرك لن تغيرك. يجب أن تكون في الحضور موجود. هذه أهم ممارسة. وفي التأمل وغيره وغيراته هو الحضور، الوعي الخالص بسموه. بعد فترة يعني بعدين سترى الحياة بمنظور آخر. على فكرة راح حالة الانفصال واليأس والإحباط والشلل اللي بتعيشها راح تتلاشى عنك. ستشعر بتهدئة في الدماغ، بصفاء في التفكير، في الذهن، صفاء في الذهن. المدخلات المشوشات تقل، يبدأ الجسد يستعيد نشاطه. وبعدين اللي حكيته أنا حتى ما أنسى، التعطيل النفسي. أنت يكون جسدك مهيأ الآن لعلاج تحرير نفسك من العقد التي تعطل حياتك، من الظل الذي يوجهك ويعاندك ويحاربك، من الجروح، من كل هذه تتشافى منها، ثم تصعد إلى البرمجيات والموروثات اللي عندك تتحرر منها، ثم تأتي للمرحلة الإنجازات المالية والمهنية والمال، وتغيير علاقتك بالمال بالأشخاص والعلاقات. تصبح تختار العلاقات التي تدعم نموك، تترك العلاقات الفاشلة، وهلم جرا. لكن أنا حبيت، بحثت وفكرت كثير قبل هالفيديو، ما هي الممارسة اللي لو كنت أنت تفتقر إلى كل شيء ماديا ومعنويا، أنت على الحديدة، ما هي الشعلة؟ الشعلة تقول بسم الله وتنطلق في المشي بوعي وبلا هدف. ركزوا معي. شكرا لكم.